السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي مشاهدين ومتابعين حكايات ماما نونا. وحشتوني وحشتوني وحشتوني. ربنا يخليكم يا رب كده، ويا رب بالخير والصحة والسلامة والأمن كده بإذن الله إن شاء الله، والأمان لكم ولولادكم بإذن الله. ويا رب كده إن شاء الله السنة الجاية تبقى أحسن لكم إن شاء الله يا رب. بقول لحضرتكم ما تنسوش ولا مشاركة ولا شير ولا لايك. بس وبعدين بقول لحضرتكم بقى ان شاء الله كده، اللي عنده تعليقات عنده حاجه برضو، انا تحت يعني تحت امركم كده باذن الله. وبقول لحضرتكم النهارده ان شاء الله بقى، النهارده هنتكلم احنا خلاص على ابواب الامتحانات ان شاء الله. يعني ان شاء الله شهر واحد احنا خلاص اخر السنه دي باذن الله. شهر واحد هيبدا الامتحانات باذن الله، فربنا معاكم ومع الجميع ان شاء الله. النهارده قايل على التعليم. بالنسبه ان التعليم بيبقى بين المنزل وبين المدرسة وبين الطالب، بس هو الاول بيبقى طبعا البيت اساسي ان هم يبقوا متابعين، وبعد كده المدرسة لما الطالب بيروح طبعا هم برضو بيبقى ايه اساسياتهم هم اكتر طبعا. بس انا عايزة افهم برضو الامهات. انا دلوقتي بصي الواحد كبر يعني برضو بنحاول لعيالنا وغيرنا ان يخلوا مش الاطفال بس والكبار يعملوا لنفسهم جدول. بالنسبه للاطفال الامهات تعمل جدول بالنسبه للتعليم، ان يعرفوهم ان لهم اوقات. يعني في عيال ما شاء الله ممكن يعني تذاكر كده في لمح البصر اخر الشهر اخر السنه، ما شاء الله بيجيبوا مجاميع كويسه. ده بيبقى ربنا هو يعني قدرته كده. فانا عايزه افهم برضو الامهات يا جماعه بالنسبه للتعليم. بص كل ام بتبقى نفسها عيلتها مثلا ايه، تبقى ان تبقى ممتازه وتبقى بص احسن حاجه وتبقى احسن تعليم. بس طبعا كل واحد بيبقى وقدرته قدره التعليم بتاعه، ان القدره اللي بيقدر عليها. لا يعني ما يبقاش العيل يقول لي ابتدائي بتبقى انت ماسكاه حضانه مثلا متابعه معاه مع الميس او المستر. الاثنين يعني بتبقوا ده الام مثلا تبقى متابعه برضو مع العيل لازم. فهم بيعملوا ايه الامهات بقى؟ المفروض يبقى فيه متابعه مع المدرس او المستر، او مثلا زي ما كل اهل وطبيعه كلامهم. يبقى لا، في دلوقتي يا جماعه دلوقتي في تليفونات بين الميس والاهل بيعرفوا ان ابني مش مستواه مش قوي، بنتي مستواها مش قوي. ما تستنوش يا جماعه للنص التاني. يعني دلوقتي ممكن النص الاولاني بيعمل نمط ان يعني انت لا حددتي نفسك، ممكن تكوني موته نفسك في الدراسه بس ما فيش. لان اقول لكم هو لازم الاول الفهم. يعني برضو علموا عيالكم ان بصي، وبرضو ما بيسمعوش الكلام، بس برضو لو في اهل بيتحط ان لا تفهميهم ان الفهم الاول، يفهم المدرس الاول وبعدين المذاكره او التنبيه للاحسن. لان بالنسبه للتعليم بيبقى ساعات في عيال صم، يعني في طلاب لغايه صغيرين كبار صم، بس بيروحوا يا ماما وماما مش عارفه مثلا حاجه، مثلا يا ماما كذا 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 ده، ويحفظ طخ طخ طخ. يجي المدرس يساله بيبقى السؤال بيقولوا صم، مفيش تركيز في السؤال. تعالوا تاني برضو ايه بالنسبة للمذاكرات، نحو وحاجات من دي او علوم او اي حاجة. برضو انا ببدأ برضو من الابتدائي لغاية فوق الفوق بقى بيبقوا فاهمين طبعا الدراسة دي ايه وكده. برضو بيبقى مثلا سؤال في نحو، سؤال في علوم، في اي حاجة، وبيبقى حاطين في النص حاجه. العيل ممكن يعني مش عارف او ما بيفهمش من الميس او الميس او المدرس بتاعه خالص. طب احنا نعمله ايه؟ لا الام ممكن، في امهات مش متعلمه وفي امهات برضو متعلمه ومش بيقعدوا للعيل، ما لهمش طاقه لكده. في ياما يقول لك ايه، ما احنا بندفعوا الدروس ليه؟ ما احنا ده وليه؟ طب ما هو المدرس المفروض يفهم. طيب المدرس بيفهم بس لازم في البيت متابعه. انت برضو تعملي تاخدي له، انت بقى تفهمي العيل، قولي له السؤال دوت انت بشوف الاول القيم بتاعت السؤال منين. الدرس بحاله من اوله لاخره يا جماعه. وانت هتفهميه، هتطلعي النقط اللي هي في السؤال من ايه، من الدرس. يعني بعد ما بيروح المدرس بيشرح مش ما بيشرحش. في مدرس انت العيل بتلاقيه يقول لك انا بفهم منه، او بيشربوا للعيل لازم فهم. لا، في عيل بياخده كده يلا ابذاكر صم،
ما يبقاش فاهم السؤال حتى اوله ولا اخره، لا انا صميت عطاني وصممت. لكن لا، في طبعا في الرياضه في بتوقف العيل على حاجات بسيطه، لا يبقى في لازم انك انت تعلمي المدرس يا جماعه. برضو بالنسبه للمدرسين برضه انا هقول للامهات تعمل ايه، برضه تبقى في متابعه اليومين دولت. مش متابعه ان انت بتوديه وتقعدي له على باب المدرسه، مش متابعه ان انت بتوديه الدرس وبتقعدي في، يعني بتحصل قدامي الحاجات دي في حوش مثلا او العماره او السنتر اللي بياخدوا فيه. لا يا جماعه، لا تفهمي المدرس برضه لو هو مش ماشي معاك قول لي. طيب انا التخطيط، انت صح مش هتخطط لكل ام يعني ان تعمل ايه، بس لا برضه لقيته ان هو استوعابه بسيط. لا دوت استوعابه بسيط، خلي بالك من انت في البيت، انا من عندي وانت برضه من عندك. ده ايه جميل كده، بتفهم بقى. افرض اميه مش فاهمه حاجه يعني خالص خالص. يعني في امهات دلوقتي يا جماعه بتقعد مع العيل بتدرس له، بتفهم عايز ايه. يعني هي ممكن تعرف منه، هي بقى اما كبرت كده مثلا بيقول سؤال بتفهم. الله، لا ده انا كنت صغيره مش فاهماه قوي، دلوقتي فاهماه حتى في الانجليزي. يعني في امهات دلوقتي يقول لك نو ما اعرفش ايه، بيبقوا فاهمينها من العيل وهو بيذاكر. اه والله كده، انا مش بقولها حقيقه حاصله قدامي. فاحنا بنقول برضه كتخيل الامهات برضه لو هم اميين، يعني مش اميين مش بيفهموا، لا دول ما شاء الله امهات ممتازه، بس ايه في التدريس مش قوي او ما تعلموش في ياما كده يا جماعه. فاحنا نيجي برضه ان شاء الله بالخير معاهم ان شاء الله، وسند من عند ربنا عشان اليومين دولت انتوا تفهموا العيل باباكم بيصرف قد كده. انا مشاكل ياما حاصله قدامي بسبب ظروف الامتحانات دي، الفلوس. الفلوس، لان الاب بيقول لك انا مش لاقي اجيب بنطلون، والله بتحصل قدامي. اصل احنا بص احنا مش في اماكن يعني كوكب تاني، لا بتحصل قدامنا. في ناس معهاش تجيب، بيروحوا قاعدين للعيل الدرس لان الام بتزعل عايزه عيلها يتعلم. وارجع واقول لكم برضه يا جماعه، عايزه كل ام، والله بقولها حقيقي وفعلا انا في التدريس بتاع عيالي كل واحده لها نمط. يعني كل واحده طالعه بشهاده، مش شرط يا جماعه. يعني في شهادات بتبقى بسيطه وشايفين مستوى عيلهم ايه، لا باباهم مبسوط وغني وجابوا 50% بعد كده في الثانويه العامه، بيصمموا يدخلوهم كليات مفتوحه او جامعه مفتوحه. يعني برضه بقولها بالطريقتين. لا يا جماعه، كل واحد وعيله ومستواه. دلوقتي كمان التعليم، انا بص والله بندم ان عيالي ما دخلتهمش التعليم العالي ده، الصنايع الحلوه دي. دلوقتي بيطلعوا منها الكترونيات، تكنولوجيا، بيطلع منها كهرباء، بيبقى الشباب مهندسين ما شاء الله، يا مساعد مهندس وبعد كده بيعلى في حاجات ياما دلوقتي وبياخدوا مجاميع حلوه. بس ايه، كل واحد بيبقى عايز ان انا عيلي يخش الكليه او كده وماله. وفي جامعه مفتوحه برضه بالنمط ده كده ان تخليه تكنولوجيا وكده. بس بالنسبه ان انت عارفه استوعاب ابنك او بنتك مش هيجيب الكليه، يبقى لا تدخليه حاجات صنايع. مش عيب يا جماعه. دلوقتي الناس في ناس دلوقتي يعني خلاص التفكير بتاعهم بقى كويس، بيعملوا كده. في ناس لا لازم الثانويه العامه زي ابن اختي، انت ما شفتش فلان، انت ما شفتيش فلانه. لا يا جماعه، انا عندي درجات عيالي كل واحد له مستوى، اللي كليه اللي معهد ودبلوم واللي دبلوم بس. مش عيب يا جماعه في النهايه. يعني ايه، بيبقى لو انت عايزه تحققي ذاتك بقى، اي بنوته دلوقتي عايزه بتحقق وهي قاعده في البيت، بتحققه اللي هي عايزه تشتغله، اللي هي عايزه تعمله بتعمله. انا ما وصلتش وانا صغيره عايزه اوصل، بتعمل. ده الواحد فاته حاجات ياما. انا عن نفسي بزعل لان يعني فهمي الحمد لله وبتابع كويس، ويعني وانا متابعه جيده قوي قوي لاي حاجه يعني. بس لسه برضو ما خدتش حكايه الفيديوهات والحاجات دي. ادعوا لي يعني ان انا برضو افهم اكتر. بس الحمد لله بحاول مره واثنين وثلاثه، ولو قال لي غلطه مش بيهمني وما بزعلش. وساعات ممكن اقول كلمه غلط، مش عيب، كل يوم بتعلم حاجه. فعايزه الامهات يا جماعه، مش الاب بقى لا لازم يخش كليه وتخلي الاب ماشي ببنطلونه مش لاقيه، ما اقولها كده ومش لاقي شوز ويقول لك يا عيني، وامه بتزعل عليه واخواته بيزعلوا. طب وليه يا جماعه؟ انتوا طالما قدرات ابنكم كده او بنتكم خلاص مشوا على ده كويسين وشاطرين، يبقى خساره انك انت ما تتعبيش لو هتقلعي. بصي يعني لا مؤاخذه، عندك حاجه دهب عندك وعلم عيالي وطالع مستفاد، ما انا اللي طلعت بيهم عيالي. عايزه ايه اكتر من كده؟ عايزاهم كويسين بس مش بالعافيه، مش زي اختي، مش زي اخويا، مش زي جاري. كل واحد ومستواه. في تعليم دلوقتي عالي، في معاهد تعليم عالي برضه. يعني ممكن بيجيب ثانويه عامه وبيخش معهد عالي.
اللي هم برضو بيطلعوا بيمسكوا برضو حاجات برضو في اشغال حلوه برضو، لما لاقوش بيشتغلوا اي حاجه برضو. هو دلوقتي قليل كمان اللي بيشتغل بشهادته يا جماعه. يعني انتوا بصوا اللي كده، لا يبقى الصنايع احسن. يعني انا بتمنى والله يبقى الصنايعي لا هيطلع مهندس كويس في شركه كويسه. بلاش اي حد هيخطفه. خلي بالكم التكنولوجيا والكهرباء والحاجات دي كلها، مهندسين الكهرباء حاجه جميله بياخدوهم عوام. فانا عايزه اقول لحضرتكم برضو كل واحده يا جماعه على قد فهم ابنها. وبرضو ارجع واقول بقى اخش على المدرسين، على المدرسه. برضو ما يزعلوش من المدرسين يا جماعه، عشان اصحابي ياما يعني ربنا يكرمهم مدرسين، ما يزعلوش مني بقى ما يسمعوا الفيديو ده. لا برضو من اول المدير لغايه اخر حاجه. ده دلوقتي كمان بيدخلوا لا مؤاخذه يعني الفراش، اللي احنا كنا نقول الفراش دلوقتي بقت يعتبروا ايه فراشين على شياكه بقى. بسكرتاريه بيوصلوا ورق من المدرسه مثلا الاداره بتاعت اللي في مكان اي بلد. طيب ما شاء الله بيبقى يعني مستواه برضه مش وحش، بيبقى كويس. يبقى ايه من اول المدير لغايه الحاجات دي يبقوا برضه يخافوا على الاولاد اللي في المدارس وبرضه يتابعوهم. وبالنسبه للمدير برضه لو انا منه بقى دلوقتي في الزمن ده، عشان برضه الاهالي غلابه، والاهالي في منهم اللي بيقدر وفي لا. ما تستنوش العيل لما النص الاولاني يسقط فيه، ما تستنوش العيل اللي يجيب مش قوي، لا من قبلها كده تنادوا ولادكم مستواهم دي مش قوي. برضه الام هتتابع يا جماعه. عارف دلوقتي يعني مش هقول لكم ايه واحنا هنشتغلوا بالمكالمات على الامهات، لا الامهات هي اللي تدور على عيالها. انا مش بقول المدرس اللي يدور، الام تروح قبل الامتحانات مستوى ابني ايه، لقيتيه مهزوز يبقى انت هتتابعي والمدرسه هتتابع وكل واحد هيتابع. عارفه العيل ممكن لو مستواه مش قوي ما حركتيه قبل الامتحان بشهر كده او ب20 يوم مخه هيشتغل. لو في نقصه حاجه مش مخه هيشتغل. انا دي الحاجات دي على الطبيعه يا جماعه. وبعدين برجع واقول لكم برضو مدير المدرسه برضه بشكرهم على تعبهم وكده، بس يعمل ايه بقى قبل برضه مش بالعافيه ولا بامر، ده حريه برضه، بس هي حريه يعني استفاده لك ان الناس تدعي لك، واستفاده المدرسين برضه هيقتنعوا بكلامك وهيقولوا لا ده المدير ده حتى لما تطلع على المعاش الله عليه ده كان جميل وكان ماسك المدرسه ايه. احنا شفنا في ايام اولادنا وايامنا المدرسين الحلوه بندعو لهم لغايه دلوقتي. مدير كان حلو بندعو له، مدير كان بيتعاطف مع حد بيدعو له. لا المدير برضه المفروض كل قبل اخر الامتحانات جايه هنا 14 واحد او 13. انا دلوقتي ما عنديش حد تعليم بس برضه احفادي، بس برضه مش بتابع صراحه معاهم قوي امهاتهم، بس برضه بسمع ما بسكتش انا عن الجرايد وعن اي حاجه ما بسكتش. طيب ايه يبقى ده خلاص ابتداء من كده تجيبي بقى المدير بقى يجيب المدرسين ويعمل لهم اجتماع. احنا ممكن يكون بيتعمل اجتماع خفي احنا ما نحسوش الامهات، لا بس برضه الساعه كذا بيبقى اجتماع بعد المدرسه. تقول لهم برضه يا جماعه لو عيل مستوى مش قوي ابعتوا لولي امره. بيجي ولي امره هتقولوا له ده مستواه مش كويس تابعوه زينا. برضو المدرسين يراعوا ربنا. انا برضو ما حدش يزعل يا جماعه عشان برضو حبايبي المدرسين، حبايبي ياما مدرسين بصراحه برضو لا يتابعوا برضو مع الام ومع الاهل. حرام اقول لكم ليه كل ده هيبقى في ميزان حسناتكم يا جماعه. ولو في عيل قلت لكم قبل كده يعني ظروفه شايفينها حقيقي مش تمثيل، ما في ناس بتمثل احنا معانا احنا معناش ده انا عندي غيره وبيبقوا كويسين مستواهم، لا تضمنوا ان دوت مستواه مش قوي غلبان، مستواه كمان المادي مش الفهم بس، لا ما فيهاش حاجه ما هتدخلوا له. لو هي المجموعه 10 واحد في ال10 يبقى 9، يعني واحد مش هيفرق حاجه 2 مش هيفرق حاجه يا جماعه. عارفه صدقه على صحتكم، صدقه على صحه لو مامتكم عايشه او باباكم برضه مثلا او الام متوفيه والاب يا سلام تقول انا الولدين دول او الولد ده اخدته صدقه برضه مش بالعافيه، لان ده برضه دي بتبقى يعني هي من ضمير الانسان. فانا بصوا يا جماعه وعايزه بقول لكم زي ما قلت لكم امسكوا المدرس يمسك زي الفهم الاول ما يجيلهوش صم ويقول له ده انت جدع وديتك 10 من 10، لا انت سماع الكلمه دي اتقالت صح ما ممكن ما بيبقاش فاهمها خالص. وبرضه الام بقول المتابعه من الام والاهل. لو الام مش اميه مش بتعرف حاجه حرام خالص لا حاولي جارك برضه لو سمحت والنبي اسالي على الكلمه دي بس، والعيل يمسك النبض بتاع الدرس كله وهيطلع منه الاجابه. احنا كنا بنعمله كده بنقوله للعيل شوف الاول كان هتطلع الكلمه اللي في النص ده. انا برضو مش مدرسه وكده بس انا بقول لكم اللي بيحصل كده من ايام زمان
ودلوقتي طبعا الواحد كبر وبرضه استدرك من الحياة. وبقول لكم بصراحة يعني ربنا يخلي إدارة المدرسة ما بتبقى كويسة، الميس، المستر، بصوا بقول لكم من اول المدير لغايه العامل، لان المدرسه بصي بتاخد، اقول لكم ايه، لما بتكون مدرسه كويسه بتاخد من الاداره طبعا صيت جميل، بتبقى دي المدارس الاولويه، المدارس اللي مديرها من اول مديرها لغايه اخر واحد بيبقى جميل. فانا برضو ايه يعني المتابعه يا جماعه مش بالعافيه، بس نراعوا ربنا، الام تراعي ربنا برضو في ربايه عيالها ان تعمل ايه. احنا بنزعلوا على احفادنا دلوقتي وعيالنا وعيال جيراننا، في عيال يعني بالعافيه زق كده بيزقوهم، فربنا معاهم ومع الجميع. واقول لكم ايه، شكرا. انا النهارده تابعت معاكم يعني اتكلمت بحماس شويه، بس والله عشان خلاص المدارس جايه، وزي ما قلت لكم كده الام تتابع والمدرسه تتابع والاداره تتابع وكله كده ان شاء الله. فهيجي في نص السنه هيبقى حلو، يجي النص الثاني تقولوا له لا ده انت عايز الانشط والجدعن اكتر وكده. وللامهات برضه يا جماعه ما تزعلوش لما بنشدوا على في امهات دلوقتي بيروحوا لو عيل خربوش كده، لا يا جماعه انا كان يضربوا العيل كنتش بزعل، والله ما كنت بزعل، والمدارس كلها كانت عارفه كده اللي كانوا عيالي فيها، كنت اقول لهم اديهم، ما كلهم كانوا بيحبوني وبحبهم برضه المدرسين، ربنا يخلي اللي عايش منهم واللي توفى برضه ربنا يرحمه يا رب في ميزان حسناته، لان كانوا بيعلموا حلو والله، طلعوا لي عيالي الحمد لله البنات جميله جميله جميله، فالحمد لله. ونعمه من عند الله للجميع يا جماعه، ويجعل السنه الجايه حلوه كده بالخير. وانتوا كلكم كده يا متابعين برضو بقول لحضرتكم معلش انا صوتي مبحوح والله، تعبانه برضو صوتي من البرد. بقول للمتابعين بشكركم اللي في مصر وفي الخارج واللي في الدول العربيه. بص انا مش عارفه اقول لهم ايه والله، هم دلوقتي تلاقيهم شايفيني وبيتابعوني وبعتين كمان انت غبتي ليه، فبحمد ربنا واشكره واشكر فضله على النعمه اللي اعطاها لي دي بعد السن ده، فحمدا وشكرا لله وشكرا للجميع، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.